هادو هما الميني بطبوط اللي راح ديروا بهم حاله في رمضان. جربت شحال من وصفه اللي تجي معجنه اللي تجي يابسة، بصح هذه الوصفة راح تنسيك في كامل الوصفات وراح تكون الوصفة المعتمدة عندك. يجي فارغ من داخل وخفيف ويحمر الوجه. سجليها وديري لي like تعيشي. ونبدا بالطريقة. في bol نديرو كاس فرينه ونزيدو الكاس الثاني مع كاس سميد يكون رطب عبرو بنفس الكاس، ملعقة كبيرة سكر وملعقة كبيرة خميرة. نخلطو كامل المواد الجافة مع بعض. في الأخير نزيدو نص ملعقة كبيرة ملح، ما ننسوش أكيد، والماء دافي. ونبداو نلمو العجينة بيدينا. بعد ما تجمعي العجينة حطيها على plan de travail ولا في عجانه ودلكيها برك 5 دقائق حتى تتحصلي على عجينه طرية ويكون الوجه تاعها lisse كيما راكم تشوفوا. اذا هنا كامل نعرفوا نفتحوا العجينة بالحلال نطبعوها، لذلك اختصرت هذه الخطوة باه ما نطولش عليكم برك la vidéo. طبعت بالكاس اللي كنت عبرت به في الاول، وانتم طبعوا واش حبيتوا وديروا الحجم اللي يعجبكم. المهم كي تفتحوا العجينة لازم ما ترققوهاش بزاف، كيما راكم تشوفوا السمك يكون متوسط. نغطوهم ونخلوهم يرتاحوا مدة 10 دقائق، ونجيبو من بعد مقلاة نحطوها تسخن، ونبداو بالكمية اللي حضرناها الاولى نحطوها، وكتشوفوها بدات تتنبل اقلبوها حتى يتنفخوا ويتحمروا. بقاو تقلبوا فيهم حتى يتحمروا bien sûr. بعد ما يوجدوا لازم تديروهم في منديل ولا torchon، تغطوهم مليح حتى تحافظوا على الطراوه تاعهم. في الاخير الحشو يبقى اختياري، حشيو باش حبيتو، ديروا فيهم واش حبيتو، واش كان متوفر عندكم في البيت تقدروا ديروهم تاني حلوين. تحشيهم bien sûr بالشيكولا لفطور الصباح. وشوفوا لي كيف جاو الخبيزات تاعنا، يجيو ميني خفاف بزاف هايلين يحمروا الوجه. لازم تجربوهم وراح تنبهروا بالنتيجة. وصفه ناجحة 1000%، راح تحمر لك وجهك مع ضيافك مع داركم. ودوكا ما بقى لي غير نقول لكم خوتي ما تنسوش ديروا لي اشتراك و like تاني.